الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسافات صفا والزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إنا إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب وصيب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم هم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويصبرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آيات يستسخرون فقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما وإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون فقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون شروا والذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فادوهم إلى صراط جحيم فكيفهم إنهم مسألون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم المستسلمون أقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إن كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون أغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل للمجرمين إنهم قالوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركون آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائقون عذاب العليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنة النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بزالزة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم خاسرات الطرفين كأنهم باز
مكنون أقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال كائن منهم إني كان لي قرين يقول إنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما وإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لا تردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحسنين أفمن كانوا بميتين إلا ميتاتنا أولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلنا فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين إنهم لآكلون منها فمائلون منها البطون ثم إن لهم عليها لشابا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ذلين فهم على آثارهم يهرعون ولقد زل قبلهم أكثرهم الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلا نعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغا إلى آلهتهم فقال لا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا عليهم يزفون قال تعبدون ما تعيدون والله خلقكم وما تعملون قال بنوا له بنيانا فألقوا في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين وبشرناه بغلام عليم فلما بلغ مع السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر
ستجدوني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفاديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرة سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذرياتهما موسى وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين هديناهم الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون تدعون بعدا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لا محزنون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرة سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإنا لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين